السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ بخصوص هذا الملف PSP، هواي جوني بالخاص وكنا بالمتابعين جوني قال عندنا مشكلة بهذا الملف، ما يطلع، يعني ما يظهر بالعامة، ما يظهر. شلون انت يعني شلون طلع بالطريقة الصحيحة؟ شلون طلع هذا الملف؟ يعني مثلا اني هسه سويت المجلد من هنا ثلاث شغلات، وهاي مجلد، مو سويت المجلد، انت تروح تجيب قرص او ملف اللعبة، تسوي هيجي، يعني هيجي تدوس على اي قرص مال لعبة، قرص يعني مثلا مال شبح سبارتا، تدوس عليه وتدوس مشهد هذا، تدوس النسخ. من تدوس النسخ تروح تروح على المجلد اللي سويته، تدوس اللصق انه هيجي، وش نسخته ويطلع هيجي. من نسخته هسه هذا يعني تلقى هذا مجلد انت سويته كله فارغ، بس المجلد خلاص، شو اسمه، خلص الملف اللعبة هذا ما تلقاه. شلون طلع؟ شنو طلع؟ يعني شنو طلع؟ تروح على في هيجي، تمام؟ انت شو تسوي؟ بس تدوس تحميل، تدوس تحميل، تروح على كل التحميل بتاعه يطلع لك هيك، يعني تروح على شو اسمه، على التحميلات، هذا تحميل، كلمة تحميل بالانجليزي، تروح على الملف المجلد سويته، تدوس على القرص مال اللعبة، اي يعني اي قرص تدوس على هيك مثلا، يعني دخلت على اللعبة، اني دخلتك على اللعبة، انت شو تسوي؟ تخرج، تمام؟ تخرج هيك، تخرج. هسه شو تسوي؟ هسه انا عدت ضبط شو اسمه محاكي على مودكم، شو تمام؟ انت بعد ما دخلت اللعبة من خرجت، هسه تروح على الارشيف. هسه نشوف، هسه بعد ما دخلنا على الارشيف نروح على ال download، نروح على التحميلات ونروح على المجلد ونشوف هذا الملف PSP طلع بواحدة. هذه شوفوه طلع بواحدة مثل ما تشوفون، وهي هاي الطريقة الصحيحة شلون نطلع. وهذا شرح اليوم، دعمنا ب like ومتابعة، خلنا نستمر بهذه الشروحات ونجي لكم ان شاء الله شروحات جاية احسن، ومع الف سلامة.